دعت امكم بس باعوا. رح اسوي لكم test، اذا مو طيب رح اقول بالتيك توك بال live رح اقول لي مو طيب. بالبث. قاصد عليهم اذا رح اسوي لك test كله كله okay، بس انا الشيء اللي نصحتك فيه ما اخذته. ها؟ شنو هالصوت؟ شنو هذا؟ عادي صح؟ بويرو دومسيرو اسود. على كيفك لو فيكات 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 فيكات. باع باع، اسمع. يلا. الله الله، هاي نسيناه، هاي نسيناه، هذا ما نسيناه. سنة. تفضلوا. خلصت؟ شو نسوي؟ شو نجرب اول شيء؟ اول شيء. اول شيء جيب هاي لنا. تفضل ابو جاسم. انت ابو ابو العنبر. اعطيهم. هذا هاي سكينة. شنو سكينة؟ ها؟ سكينة. لشنو؟ ما تريد سكينة؟ لشنو لشنو؟ قولي بس لشنو؟ الخشمك شنو؟ هاي تاخذ هيك. تلوتي. وهاي شنو؟ تلوتي. هذا جايبين لحم. لحم مقلوبة. اوزي؟ اوزي. ها؟ ايش بيك حسنين؟ بايشه هي؟ يلا يلا. دوروا عليها يلا. ها؟ ايش دا تسوي؟ ما تقول لي ايش دا تسوي؟ دا تصكمها ايش دا تسوي؟ من 1 ل10. بس والله 10. لا تقول والله. والله 10. يلا وخر. هذه لا موزة، موزتين. هاي غير اللي يضربها هسه هاي الكريبايه للمستشفى direct للمستشفى. السكر صاعد لابو جلال. هذا اشرب مي، حتى مو بيبسي، مي ببطل البيبسي. حظوظ حظوظ يابا حظوظ حظوظ. تعرفون شنو حظوظ؟ نشرب زقنا. جرب. الحمد لله قول والشكر. انت جربوا. هذا اخو حسنين الكبير راح يجرب هسه. حظوظ. البادي جارد. هم ياكلون واحنا نباوع. البادي جارد ماله الحين. الحمد لله والشكر. لازم ياكل. اهم شيء شنو؟ رضا الوالدين. اي ايوه. ان شاء الله. ايش قد؟ من 1 ل10. 8؟ لا، أنت ما أحسن. 10، أنا ما أحسن. 7. ألف عافية معودين، ألف عافية والله العظيم. مطرح ما يسري يمري. ألف عافية إن شاء الله. من 1 ل10 أعطينا رأيك. هاي بيها آيس كريم وبيها نار. بس حسنين ما أعرف، ما قول حسنين يعني. ياكل ليش ما أدري. امي ماما. أنا آخذ لك آيس كريم همين. خلاص نباوع، احنا نباوع، احنا نقيم منه. 5 من احنا شغلنا 10. شنو؟ 5 من 10. نقول لهم بالعافية وعوافي وهذا. 7. احنا مو الطرف الثالث، احنا الطرف ال 2900. انا ثالث 3000 مالتكم. احنا نباوع نصفق ونشجع. يلا next. next. الكريب خلصنا الجمهور منها. الجمهور زين. من 10 جابت ايش قلنا؟ 7؟ 7. 7. 7. كتبوا. هسه شنو البراوني؟ كتبوا 7، كتبوا. جيبوا ورقة وقلم. لا لا هسه جيبوا ورقة وقلم عبالهم جقاير. 7. 7. انجليزي بس ما بين نعناع. هسه؟ لا تركي ما بين نعناع. البراوني. انجليزي ما بين نعناع. وين البراوني؟ هذا البراوني. وانا سمعت ممتاز ممتاز. 7 كلكم اضربوا 7. هاي براوني. 7. إيه، من تحت براوني 7. كراميل. يلا. ممتاز. لان النعناع ما اقدر ادخل. يلا يلا، مو حتى التليفون وقع. 4. هو يقول 10 بالبداية وبعدين يطلع 4. 6. 4؟ 4. لا. 4 من والله 10 4. من 5 من شنو؟ جرب. في ستله خاف ما اخذت من البراوني. 4 من 5 لو 4 من 10؟ لا هاي 4. 4. 4 من 10 لو من 5؟ 4 من 10. 10. هاي شنو هاي؟ سقط هاي يعني. يعني امير. مقارنة بالبراوني. بشر امير. هاي براوني diet. عجبه عجبه. لا لا لازم اخذ يا هاي. هاي براوني diet. لازم. هاي اول واحدة تحس بيها. ثاني واحدة شوي تصعد حسين يضرب طعم. ما صح عنده. والله صح. الثالث تاخذ قرار. صح والله صح. حقه والله. الثالث خلص الماعون. طلع طعمه شوي. جبت شوية. هنا نزلت هنا. اي. وينهم رايك؟ لا اعطيها. بيها ice cream هنا من. من غير يقولون شيء. هذا 10%. حول على هذا الموضوع، انا اول ما ارجع على الموضوع. هذا اذا واحد يطخ بوكسات. قول لي هاي البسكت هاي 10 من 10 والباقي 4. حلو. عندي شركاء. 6؟ يعني حلو. انا صعدها اسوي 5. يجونا ضيوف من البصرة احسن شيء. ترى ما يصير، والله ما يصير، والله ما يصير. وكانت 4، 4 لو 5 لو 6 لو ايش قد؟ صعدت انا وحده. 5 يعني. لا، أنا الكريب اعطيته 7، البراوني يعني لو شوي بيها سيمان اللي مير كلادي لو شوية كريمة، لو ما بيها الكريمه، الكريمة ما بيها. يعني لو شوية بيها لجعه. لا، الكريب مو سلسه تكون شوية. الكريب 7 من 10، 7 من 10 قلنا له. ليه؟ ها؟ ليه 7؟ ولعت وياه. انا اعطيته 10 ترى، انا اعطيته 10، انا اعطيته 10. هنا خرب. انا جمهوري ما كذب عليه. انا اعطيته 8. راح يعزل المكان. صور الشيف. الشيف. انت الشيف؟ جانا 10 ما شاء الله عليك، ما شاء الله، طيب. الشيخ حلو. الله يعافيك، الله راح بعد ما يريد حتى يصورون. هذا 10 على يعافيك. الشيف بالبث. السلام عليكم. طلعنا الشيف من المطبخ طلع. طلع من بس المطبخ. صراحة قلت له شو اسوي؟ عشان تكذب عليهم. انتوا ليش ما تاكلونها طيب؟ شنو اهم شيء؟ ما نقدر. انا عندي سؤال لك، سؤال لك، شنو اهم شيء؟ جمهورك ولا الشيف؟ جمهوري. طبعا عشان تكذب عليهم. كذب عليهم ماني. انا اكذب بابا. لا، مو سلسه تكون شوية. الكريب 7 من 10، 7 من 10 قلنا له. ليه؟ ها؟ ليه 7؟ ولعت وياه. انا اعطيته 10 ترى، انا اعطيته 10، انا اعطيته 10. هنا خرب. انا جمهوري ما كذب عليهم. انا اعطيته 8. راح يعزل المكان. صور الشيف. الشيف. انت الشيف؟ جانا 10 ما شاء الله عليك، ما شاء الله، طيب. الشيخ حلو. الله يعافيك، الله يعافيك. راح بعد ما يريد حتى يصورون. هذا 10 على 10. الشيف بالبث. السلام عليكم. طلعنا الشيف من المطبخ طلع. طلع من بس المطبخ. صراحة قلت له شو اسوي؟ عشان تكذب عليهم. انتوا ليش ما تاكلونها طيب؟ شنو اهم شيء؟ ما نقدر. انا عندي سؤال لك، سؤال لك، شنو اهم شيء؟ جمهورك ولا الشيف؟ جمهوري. طبعا عشان تكذب عليهم.